السلام عليكم واهلا وسهلا بكم مره اخرى في قناتي على اليوتيوب. الناس اللي باغا دوز مباراه توظيف الاساتذه بموجب العقود، جبت لكم اليوم تصحيح د لا سكوند بارتي دو ليبروف د لا لونغ فرونسيز، تصحيح ديال ديداكتيك بماده اللغه الفرنسيه لدوره يناير 2018. في دوره يناير 2018 عطاوهم ان تيكست كان لو تيتر ديالو فواياج اون افريك. انت كوم ان كانديدا مي كيتعطى لك بحال هكا، دونك انت خصك تقرا داك لو تيكست بليزيور فوا باش تقدر تفهم لي زانفورماسيون اللي فيه وبيهم تقدر تجيري لا سيتوياسيون ولا بيان بوفوار ريبوندر كيستيون كي فون فونير. داكوغ، يعني لي كيستيون اللي غادي يجوك من بعد انت بالفهم ديال التكست غادي تقدر تجاوب عليهم. دونك خصني نقراه ونحاول نفهمو ونخدم شويه ليماجيناسيون ديالي مع لو تكست. نقرا لكم شويه لو تكست بالدربه باش ما نطولش عليكم. Voyage en Afrique, j'ai voyagé et habité en Afrique pendant 9 ans. J'ai gardé de cette longue expérience un merveilleux souvenir inoubliable. J'ai gardé de la lumière, beaucoup de lumière durant ces 9 ans. Rempli d'émotions, j'étais toujours fasciné par les levées et couchers de soleil magiques. Et j'ai beaucoup aimé les arbres immenses. J'ai gardé des couleurs, toujours des couleurs, sentir les odeurs d'épices et de poissons, écouter la musique traditionnelle, le bruit des voitures dans la rue, toucher les tissus colorés des marchés, goûter une cuisine pimentée. Les touristes, eux, pour venir souvent en voyage organisé, mais ils repartaient indifférents, déçus, ils étaient surpris et étonnés de ne pas voir des éléphants traverser les routes, tristes de ne pas réaliser l'album photo de leur rêve. Au terme de cette expérience, j'ai appris une chose extraordinaire. L'Afrique apprend à voir, à regarder les choses et les gens autrement. Tout simplement في هذا التكست ناراتور كيعاودينا على قصته انه بقى واحد 9 سنين عاش واحد التجربه في الافريك اكسيتيرا، شنو تعلم تما، شنو شاف تما، ودونك شنو لاحظ على الناس التوريست اللي كيجيو تما وكيفاش كيمشيو متفاجئين على الفكره اللي كانت عندهم قبل وملي كيجيو كيفاش كترجع ديك الفكره. المطالب منك هنا انت ككانديدا من بعد ما قريتي لو تكست وفهمتيه مزيان، مطالب منك انك تقرا هاد لي كيستيون اللي كاينين هنا. Voici c'est-tu un texte proposé pour une activité de lecture destinée aux élèves de la 6e année de l'enseignement primaire. Donc انت هنا تطلب منك دير نشاط de la lecture القراءة مع les élèves de la 6e année. Donc هنا خصني نعرف بأن النيفو 6e année راه دونك نيفو، دونك خصني نعرف كيفاش نتعامل معاه، عنده خصوصيات ديالو. مطلوب منك في لا كيسيون 1 élaborer une fiche pédagogique pour cette activité en tenant compte des consignes suivantes. Donc انت خصك élaborer une fiche pédagogique، ça veut dire جدادة. tout simplement انت عليك دابا دير جدادة، وفي هاد الجدادة انت محتاج تعرف لي زيتاب ديال الجدادة وشنو هما الجدادات اللي كاينين في لا لونغ فرونسيز. راهم ديجا تكون انت خديتي فكره عليهم. كاين الغرامير، كونجوغاسيون، لورتوغراف، ليكسيك، بروجي دو كلاس اللي تزادت، لا ليكتور اكسيتيرا. هنا مطالب فيك في الفيش بيداغوجيك ديفينير دوز اوبجيكتيف دابرونتيساج، نعرف جوج اهداف تعلميه. ولكن انا قبل ما ندوزو الاجوبه اللي عطاوناهم في لا كوريكسيون بغيتكم تعرفوا الطريقه اللي تغيديجيو بها ولا كومون ديفينير داك لي زوبجيكتيف بيداغوجيك. تبعوا معايا. عندي tout simplement كيف ما كتشوفوا هنا comment définir les objectifs pédagogiques. بعدا شنو هو objectif où est-ce qu'on veut atteindre, ce que les étudiants vont apprendre et que veut-on qu'ils apprennent. D'accord. نتوما خصكم تعرفوا بان الاوبجيكتيف هو الهدف اللي انا بغيت نوصل ليه من هذه الحصه. في الاخر ديال هذه الحصه شنو بغيت التلميذ يكون قادر عليهاش. داكوغ، في الاخر الحصه يكون كابابل دو فير كيلك شوز. هو هذا لوبجيكتيف. وباش نريديجي لي زوبجيكتيف كاين ما يسمى بصنافه بلوم، لا تاكسونومي دو بلوم. تاكسونومي دو بلوم كتقول لك بانك انت غادي تستخدم دي فيرب د لاكسيون ا لانفينيتيف. هاد لو فيرب د لاكسيون ا لانفينيتيف سا فو دير عندي لو فيرب جو سي هو كونجوغي غادي لانفينيتيف ديالو سافوار. دونك انا هذيك سافوار غادي نعتبرها كمصدر. دونك هي مصدر لانفينيتيف باش كنريديجي بها لي زوبجيكتيف. ناخذ اكزومبل. باغ اكزومبل هنا لو فيرب être capable de faire quelque chose. être هنا جا في l'infinitif. d'accord. هنا عاوتاني lire à haute voix en respectant l'articulation. دونك هنا lire جات à l'infinitif. d'accord. باش تريديجي لي زوبجيكتيف خصك تعرف بانك خصك تبدا توجور بالانفينيتيف. نشوف لكم صنافات بلوم تاكسونومي دو بلوم عطانا كيلكو فيرب. هاد لي فيرب ضروري تقراوهم وتاخذوا عليهم فكره، غادي يعاونوكم بزاف لو جور دو كونكور باش تريديجيو لي زوبجيكتيف. لكن عندك انت
الاهداف اللي باغي توصل ليها في لي كونيسونس تقدر تقول لهم citer, décrire, définir, identifier la compréhension, expliquer, traduire, résumer, interpréter, pardonnez-moi, l'application, appliquer, adapter, compléter, analyse, extraire, rechercher, choisir, etc. Synthèse, واش انت بغيتي دير لك synthèse, élaborer, composer ou la évaluer quelque chose, argumenter, juger. Donc هاد لي فيرب ضروري تقراو عليهم وتشوفوهم غادي يعاونوكم لو جور دو كونكور. دونك دابا ما نوريكم كيفاش نريديجيو لي زوبجيكتيف، اجي نشوفو واش درت لكم في لي كيستيون في لا ريبونس. تو سامبلومون كتشوفوا انني هنا درت هنا الكيستيون الاول قال لك الابوري، نشوفوا هاد لي دو زوبجيكتيف اللي طلبوهم مني. دونك انا فيش بيداغوجيك صوبت ليها لون تيت، ها هو لون تيت، عندي التيم كتشوفوا هنا التيم، درت فواياج اي سوفونير. غتقول لي انا ما نقدرش نجيب لو تيم، ساهل تو سامبلومون غادي تشوف انت لو تكست عندك علاش كيهضر وندير انا لو تيم. انا درت لو تيم هو اي فواياج اي سوفونير. عندي اكتيفيتي اللي هو لا ليكتور، عندي لانتيتولي فواياج، لانتيتولي ديال لو تكست السيبور اللي عطاوني هو فواياج اون افريك، وعندي لي زوبجيكتيف. لي زوبجيكتيف هما عطاوكم هنا 3 اللي شفتي انا في بلاصه لا ريبونس لا كوريكسيون. عندك ريكونيتر لي كاركتيرستيك دان تكست ناراتيف، انا درت هنا خليتها ريكونيتر لي كاركتيرستيك دان تكست ناراتيف، وزدت انا علاش ما نديرش اتر كابابل ديدونتيفيي ان تكست ناراتيف. نعرف غير تعطى لي واحد لو تكست نعرفو انا واش ناراتيف ولا بريسكريبتيف ولا ديسكريبتيف اكسيتيرا. دونك لوبجيكتيف ريكونيتر الثاني اللي هو ريكونيتر لا ستركتور دان تكست ناراتيف. هنا في هذا لوبجيكتيف هذا انا جاني بارفي. دونك ريكونيتر لا ستركتور دان تكست ناراتيف، هادشي اللي بغيتي انت من التلميذ يتعرف عليه. ثالثا عندك ليغ لو تكست دو مانيير اكسبريسيف، ليغ ان تكست ناراتيف. انا بدلت هاد ليغ لو تكست دو مانيير اكسبريسيف، وقدرت بحال اللي كنعطيكم افكار واحده اخرى باش كيفاش تريديجيو لي زوبجيكتيف. غتقولوا لي هما في لي كونسيبت طلبوا لكم جوج، سي بيان، ولكن هما كوم اون بو دير لو مينيموم هو دو كيستيون ولا اكسيتيرا ولا دو زوبجيكتيف باردوني-moi. ولكن انا بغيت الا كنتي انت كابابل تو كومبري بيان باردوني vous avez compris le texte correctement تقدر ديرها، تقدر تزيد لوبجيكتيف. داكور دابا اون فا باسي الكيستيون اللي قال لك هنا مونسيوني لو ماتيريال ديداكتيك ا اوتيليزي. عندي لو ماتيريال ديداكتيك ا اوتيليزي باغ اكزومبل جيب انت vous allez rapporter avec vous زعما انا استاذ غادي نجيب معايا كارت دو لافريك، image représentant le lever et le coucher du soleil, les arbres, etc. هادو نجيب دي زيماج ولا كارت. ولكن نساو بان في كاع لي فيش بيداغوجيك غالبا سوفون كنحتاجو لو تابلو، ضروري نزيد لو تابلو اي لو ليفري دو ليليف اللي كيكون فيه لو تكست، والتابلو غادي نلصق فيه داك لي زيماج. دونك انت ايماجيني توجور في الماتيريال ديداكتيك عندك لو تابلو، عندك ليفري دو ليليف، سا مارش. D'abord, on va le déroulement de la séance. Donc, on passer dans l'objectif, le déroulement de la séance, on va formuler des questions et consignes pour ramener les élèves à. Donc, on met l'étape l'oula, le déroulement de la séance. L'étape l'oula, c'est la compréhension, l'émission d'hypothèses, par l'état comme Roma. Je fais lire le texte. Je fais lire. Je fais parce que c'est des jeux d'addiali. Donc un jeu. Pourquoi je vais faire il fait. بحال زرنتي على شي واحد هذه جودتك انت اللي حررتيها دونك درتي لها تحريرها دونك انت ندير جو. Je fais lire le texte. Donc je fais lire le texte. Je demande aux élèves d'observer le texte. انا نطلب من التلاميذ انهم يقراو لو تكست ويوبسيرفيو ليا لو تكست باش نوصلوا ليميسيون ديال لي زيبوتيز. Ça marche. Et après ça, je les amène, les élèves, je les amène à, ça veut dire les élèves, je les amène à formuler des hypothèses à l'aide des questions. Par exemple, quel est le titre du texte, quel est le type de ce texte, et observe le titre, par exemple, de quoi le texte va-t-il parler, de quel œuvre ce texte est-il extrait, qui en est l'auteur. Donc هاد les questions انا زدتهم plus que هاد les questions نعطيهم نتوما في la correction باش نوريكم بان les questions نتوما مادام عارفين لوبجيكتيف ديالكم داك ليطاب ايميسيون ديبوتيز غادي نبروفوكي غادي نتير داك التلميذ انه يعطيني لي زيبوتيز وبهاد لي كيستيون غادي نعاون باش هما داروا تقريبا لا ميم شوز. Quel est le titre du texte? D'après le titre, de quoi s'agirait-il dans ce texte? D'après le titre, dans quel continent le voyage a-t-il eu lieu? Donc هنا عطيني عنوان النص. شنو هو العنوان النص؟ من بعد ما قريتي نتاع عنوان النص كتظن باش غادي يتعلق هو اللي قلت لكم انا دو كوا لو تكست فاتيل بارلي. عندكم دابري لو تيتر دون كيل كونتينو لو فواياج، يعني غير من العنوان تبان لكم لو كونتينو القاره اللي هما كيهضروا عليها. دابري لي زيماج افيشي اللي غتعلقهم انت في لو تابلو
quels seraient les éléments cités dans le texte, le texte, le texte, à ton avis, de quel voyage s'agit-il dans ce texte? Donc, قبل ما نبداو هذا لو تكست شنو الراي ديالك انه كيفاش غادي يكون هذا الفواياج شنو النوع ديال هذا الفواياج ودابري لو تيتر اي لا ريفيرونس كي تيب دو تكست s'agit-il يعني نتوما من بعد هذا لو تيتر ولا ريفيرونس كتظن شنو من نوع النص غادي نهضروا عليه تو سامبلومون هاد دي كيستيون انت خصك بالايماجيناسيون ديالك تخيل انك انت مع هذاك التلميذ وغادي توجه له لي ميسيون ديال ليبوتيز ديالو ça marche. غادي ندوزو دابا لا كاستيون اللي كان من بعدو هو فيريفيكاسيون ديال لي زيبوتيز دونك هنا عاوتاني غادي ندير لا ميم شوز غادي جو في اساي دو فيريفي لي زيبوتيز اللي ديجا حنا دابا خدمنا درنا لي زيبوتيز ça marche درنا لي زيبوتيز خدمنا و درنا لي زيبوتيز افيك لي زيليف دابا غنفيريفي ديك لي زيبوتيز واش صحاح حنا لا ميم شوز باش نفيريفي واش يقدروا لي زيليف يفهموا ويديروا او لي زيبوتيز ديالهم اي سون كوريكت غادي نبدا نفيريفي داكشي كاين لي لو تيب دو سو تكست اذا قال لك هو لو تكست ناراتيف دابا غادي نتخيل انا في ليبوتيز قال لي هو لو تكست ناراتيف دونك انا في هذا هنا فيريفيكاسيون ديال ليبوتيز كنقلب على التعليل علاش انت قلتي هذاك لو تكست ناراتيف دونك فهمتي وقول لي علاش هنا قال لك ريليف دون لو تكست des indices pour justifier la réponse. Par exemple, le temps de passer par l'imparfait, le temps, les conjugués, les verbes liquines, le texte, etc. Quel voyage le narrateur évoque-t-il dans ce texte? Le voyage qui est dans le narrateur, le voyage du narrateur en Afrique a duré combien d'accès? Pardon, combien d'années? Parce qu'on n'est pas clair. Combien d'années? Tout simplement, le texte, 9 ans, par quel, ou par quoi, je ne sais pas par quoi, parce qu'il est... par quoi, parce que je me suis clair de la correction, par quoi le narrateur était-il fasciné durant les années qu'il a passées en Afrique? Le narrateur كان مفتون donc fasciné ça veut dire شي حاجه سحر فتنك شي حاجه كتفتنا durant les années qu'il a passé شنو الحاجه اللي اسراتو عجباتو بزاف حتى لدرجه انه فتناتو في l'Afrique qu'a-t-il beaucoup aimé شنو qu'a-t-il beaucoup aimé là-bas شنو عجبو بزاف de quoi se souvient-il toujours شنو كيتفكر ديما quel type de musique écoutait-il comment les touristes venaient-ils en Afrique pourquoi les touristes étaient-ils je ne sais pas parce qu'il n'est pas bien clair pourquoi les touristes étaient-ils surpris quel était le rêve des touristes en Afrique l'ont-ils réalisé l'expérience que le narrateur a vécue en Afrique était-il bénéfique justifie la réponse à partir du texte لاحظتوا في الفيريفيكاسيون ليبوتيز ما خلاو حتى شي فقره في النص الا وجدوها بهاد لي كيستيون دونك هو بحال انت تخلي التلميذ تفكك داك لو تكست هضر عليه هنا الميوزيك اللي كتعجبو شنو كيتفكر ديما هو شنو كيفاش لي توريست كيجيو لافريك واش لي توريست علاش كانوا متفاجئين وهاد لي توريست اون افريك واش حقوا لو ريف ديالهم انهم جاو علاش جاو باش يحقوا واحد الالبوم ديال لي فوتو وهنا ليكسبيريونس ديال لافريك واش كانت بينيفيك يعني استفد منها وعجباتو بزاف ودونك كانت مفيده ليه مونطري لي عطاني لا ريبونس دونك كيف ما قلت لكم لا في هاد ليطاب خصني نعرف بانني خصني نخلي التلميذ اللي عطاني ايبوتيز في ليطاب اللي قبل نخليه يفيريفي يقول لي علاش دار هادي وهادي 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 دونك التعليل En même temps, tu je traite les erreurs identifiées avec la participation des élèves. En même temps, tu traiter les erreurs qui diront. Tiens, il y a un réagir au texte. Donc, on a réagir au texte, il y a réaction au texte. يعني هنا في هذه l'étape هذه غادي نشوف après la vérification de l'hypothèse غادي نشوف la réaction ديال les élèves d'accord réagir au texte ça veut dire اما s'opposer ولا critiquer اما غادي تلقاه كيعارض داك لو تكست ولا كيكريتيكي ولا عطينا tout simplement l'avis ديالو هي réaction au texte donc انت كان enseignant pardon كان candidat اللي غادي يدوز ان شاء الله علاش ما تكونوش دي enseignants الرياكسيون كيفاش غادي نشوف حنا لا رياكسيون ديال لي زيليف خصني نبوزي دي كيسيون باش نعرف لا رياكسيون ديالهم ردات الفعل ديالهم ولا التعليق ديالهم على هاد واش ils sont d'accord ils sont pour ils sont contre d'accord donc s'opposer ou la critiquer tout simplement s'opposer ou la critiquer هنا les questions parmi les exemples il y a les questions que تقدر تبوزي qu'as-tu apprécié dans ce texte
يعني شنو قدرتي انت كومون تو ابريسي يعني كيفاش انت كتقيم هذا لو تكست تقييمك لهذا لو تكست كومون تروف تو ابريسي يعني كتقدر تقييم لهذا لو تكست كومون تروف تو لو فواياج ايفوكي دون لو تكست كيفاش جاك هذه النوعيه من السفر اللي تمونسيونا واللي تهضر عليه واللي جبت عليه الموضوع ايفوكي عليه في لو تكست كي سونتيمون لا ليكتور دو سو تيموانياج اتي برودوي اون توا يعني من انت كتقرا هذا لو تكست شنو حسيتي لو سونتيمون اللي عندك و كيسكو تي كومبري واش انت حسيت براسك بغيتي داك ليكسبيريونس اكسيتيرا هكا خصك تفكر انت مع العلم دابخي لو تكست كومون تروف تو لافريك يعني بعد ما قريتي لو تكست وافكار اللي كانت عندك على لافريك كيفاش بقات كتجيك دابا كو بريفير تو فواياج عندهم هنا واحد لافوت سول او ان جروب بوركوا يعني هنا دابا بقيتي كتسول على لوغو ديالو على لا فولونتي ديالو على لو ديزير ديالو و كيس كيل بريفير و كيس كيل ايم داك لونفون ولا داك لا برونون كيس كيل ايم يعني واش يسافر في مجموعات ولا سافر بوحدو سويت تو فيزيتي كيلكو بيي دافريك بوركوا واش انت من بعد هاد لو تكست رجعت عندك الرغبه انك تفيزيتي هاد البيي دافريك ولا لا دونك تو سامبلومون هنا بقيتي كتضرب على وكتقلب هنا في رياكسيون او تكست كتقلب على لافي على لو سونتيمون لوبينيون هنا كتخلي جو في رياجير لي زيليف او تكست لو اون لي انكوراجون à exprimer leur avis et leur sentiment كتخليه يعبر tout simplement دونك حنا سالينا من البارتي الاولى اللي هي élaborer une fiche pédagogique d'abord غادي ندوزو الثانيه lors de la gestion de cette activité vous constatez que certains élèves éprouvent des difficultés à comprendre le texte انت وانت كتقدم الدرس اكتشفتي بان شي بعدين عندهم تعثرات ولا صعوبات باش يفهموا معاك لو تكست فانت هنا لو تكست انت هنا شنو غادي دير قال لك identifier deux difficultés d'ordre lexical et deux autres de type syntaxique donc هنا خصني نحدد des difficultés غادي نشرح لكم في هذا دونك هنا قال لك difficulté d'ordre lexical يعني دي confusion lexical يعني عنده واحد اش كنقولوا كيخربق ولا كيخلط ليا ما بين لي تيرم يعني والمعجم اللغوي يعني مصطلحات كي هو كيخلط بيناتهم ولاكيزيسيون دو فوكابولير واش هاد كنكتشف بانه واش داك التلميذ بوندون هاد لي شحال 6 سنين اللي كيقرا في البريمير واش قدر يجمع لي فوكابولير وديفيكولتي دو تيب سانتاكسيك هنا كنقولوا syntaxique ou la syntaxe qui étudie la façon dont les mots se combinent pour former des phrases. الطريقه اللي مركبين بها داك لي مو ولا لي زيكسبرسيون اللي كاين في لو تكست ما قدرش يفهمهم دونك هنا نشوف حنا نقلب على دي ديفيكولتي دو تيب سانتاكسيك عندها علاقه بتركيب الجمل وعندها علاقه بليزيكسبرسيون وبلا غرامير اون بو دير دو لا لانغ هنا كونسير لي زيكسبرسيون لو سونس لا سيغنيفيكاسيون دونك هاد السانتاكسيك كيشوف ليا واش داك الاليف كابابل ملي طلقات ليه الجمله تكومبوزات ليه واحد فورمات واحد الجمله واش قدر يوصل للمعنى فوالا لي كيسيون هما اللي ديجا بوزاوهم نشوفوهم هنا كاين هذه درنا خدمناها ديجا سي با لا بين دو ترافايي سور سا هنا عندك لو كانديدا اي كانديدات ايدونتيفي دو ديفيكولتي دوردre lexical et deux autres types de type syntaxique de type syntaxique pardonnez-moi syntaxique exemple de réponse difficulté d'ordre lexical عندي باغ اكزومبل ما يقدرش يكون عرف لي تيرم ايموسيون جديد عليه فاسيني جديد عليه انديفيرون ديسو دونك انا قلبت في التكست على دي تيرم اللي هما عندهم اوردر يعني ليكسيكال يعني ديفيكولتي دوردر ليكسيكال شنو لي تيرم اللي انا كنحس بان الاليف ما يقدرش يفهمهم ديفيكولتي دو تيب سانتاكسيك يعني باغ اكزومبل جي غاردي دو لا لوميير هنا جي غاردي لا لوميير ما يمشيش التلميذ ما نخليهش يفسرها فيرب يعني جي غاردي لا لوميير داكور نمشي نفسرها غادي يضيع معنا بوكو دو لوميير دونك شنو بوكو دو لوميير التلميذ غادي يفهم ليكسبرسيون دون مانيير غالطه دونك هنا ما يقدرش يفهموا لي زيكسبرسيون ديورون سي نوفون رومبلي ديموسيون واش السنوات كيكونوا عامرين بالايموسيون دونك خصك تخلي التلميذ يفهم اكثر ويتعمق اكثر جيتي توجور فاسيني با لي لوفي كوشي دو سوليي ماجيك اي جي بوكو ايمي لي زاربر ايمونس دونك انت كتشوف داكشي ماجيك لو سولي اي لو كوشي خلي التلميذ يوصل ليه داك الفكره انه هاد لي زيكسبرسيون عندهم معاني اخرى من غير التركيبه ديالهم التركيبه ديال لي مو اللي هما في داك لا فراس لي توريست venez souvent en voyage organisé venez souvent en voyage organisé دونك هادو هما لي ديفيكولتي اللي لقاوهم الصعوبات اللي لقاوهم عند التلاميذ انهم يفهموهم
ندوزو هنا الحلول اللي يقدر يعني كيفاش تريتي انت داك لي ديفيكولتي. عندك كانديدا ولا لا كانديدات مونتر كومون elle procédera pour traiter les difficultés identifiées avec les élèves. Donc انت كوم كانديدا ولا كانديدات لو جور ديال ليكزامان لقيتي هاد لي ديفيكولتي وحددتيهم، دونك انت كيفاش غتقول انا شنو الاجراءات اللي غادي ندير بروسيدرا باش نحل هاد لو بروبليم. هنا قال لك بور لو تريتمون دي ديفيكولتي دوردر ليكسيكال recourir au geste et mimique. يعني هنا نستعمل الكومونيكاسيون فيربال، ندير حركات ميميك. كنوض شي واحد يقلد لي، مثلا عندي واحد يقلد لي بدون ما يستخدم الصوت، وانا نخلي التلميذ يكتشف ويفهم باش ما نلجاش للترجمه اللغه العربيه. Exemple manifesté par des gestes et des mimiques, des sentiments de joie, de fascination, de satisfaction, d'indifférence, de déception. Et هنا fascination بين بحال شي واحد تعجب دار غير جيست وانا فاهم. La synonymie, exemple fasciné, séduit, émerveillé, charmé, émotion, sentiment. Donc, هنا كتلاحظوا بان fasciné عطاولك séduit. Donc séduit. Donc انا قلبت على المفردات والمرادفات ديالهم باش نشرح لهم المعنى اكثر، ولكن اون فرونسي. fasciné شفت لا synonyme ديالها séduit, émerveillé, charmé, émotion, sentiment. L'antonymie عندي exemple indifférent، يعني شنو الضد ديالها؟ كاين passionné, intéressé, ému, impressionné. Donc شفت الضد ديالها باش نشرح لهم اكثر. À la dérivation, exemple déçu, déception, décevoir. Donc هنا شفنا بحال كنقولوا الكلمه المشتقات ديالها، donc la dérivation من اشتقينا داك الكلمه. عندنا au contexte, exemple un élève apporte souvent de l'aide à ses camarades qui sont en difficulté et n'est pas indifférent vis-à-vis d'eux. Un élève a eu une mauvaise note au contrôle, elle est déçue, elle emploie des mots en question dans des phrases. هنا باش يشرح لي واش كتعني كلمه انديفيرون اللي كتعني بانه غير مبالي غير مهتم. دونك اني با انديفيرون نعطيو لو كونترير ديالها، بغاو عطاه واحد لو كونتكست، خشي لي عطاه، يعني انت غتعطي اكزومبل وتخلي فيه داك لو تيرم ولا المصطلح اللي ما فهموش باش وتقرب ليه المعنى. تو سامبلومون بور لو تريتمون دي ديفيكولتي دو تيب syntaxique utiliser un questionnement pertinent pour amener les élèves à باش ديك الصعوبات دو تيب syntaxique اللي قلت عندها علاقه بلا سينيفيكاسيون ديال لي زيكسبرسيون ماشي بحال اوردر ليكسيكال، يعني علاقه بلا كومبوزيسيون ديال لي فراز. قال لك كدير كيستيونمون بحال تطرح مجموعه من الاسئله، كيستيونير ولا كيستيونمون تو سامبلومون. ايدونتيفيي لي كونستيتيون دو لا فراز لو كونتوني من السوجي لو غروب فيربال. هنا كتضرب على كونسيرون لا غرامير، غنعطيه داك الجمله اللي هو ما فهمهاش ونقول ليه عطيني خرج لي منها الجروب نومينال سوجي الجروب فيربال باش هو يوصل لا سينيفيكاسيون من المعنى. هنا diviser la phrase pardon-moi lorsqu'il est long en deux phrases. نكون جمله طويله نقسمها باش نسهل. Durant ces 9 ans remplis d'émotions, j'étais toujours fasciné par les levées et couchers de soleil magiques et j'ai beaucoup aimé les arbres immenses. Durant ces 9 ans remplis d'émotions, j'étais toujours fasciné par les levées et couchers de soleil magiques. J'ai beaucoup aimé les arbres immenses durant ces 9 ans remplis d'émotions. هنا شنو غادير؟ غتبين بانك انت التلميذ او انت في لو تابلو غادي تقسم لي ديفيزي لا فراز باش هكا يقدر هو يفهم ليا اكثر لا سينيفيكاسيون ديال لا فراز وما يبقاش عنده هاد الديفيكولتي. سا مارش. هنا سالينا غادي ندوزو هنا بوغ اسيوري. Donc, la question, pour assurer l'articulation lecture-écriture, vous choisissez d'exploiter le texte étudié en lecture voyage en Afrique pour une activité de production écrite. Donc, هنا خلاوك داك لو تكست اللي خدمتي عليه في لا ليكتور نيفسو غادي تعتمد عليه وتبني درس واحد اخر ولا نشاط اخر اللي هو نشاط تعليمي اخر اللي هو برودكسيون écrite اللي هو الانشاء والتعبير. Quelqu'un a proposé un scénario pédagogique pour la mise en œuvre de cette activité en tenant compte des indications suivantes. نقول un scénario pédagogique هو اللي كيكون موجود داخل الجدول. فيش بيداغوجيك راه كيكون في النهار scénario pédagogique ça veut dire les étapes المراحل كتعاود لينا. داكوغ. قال لك في هذه une activité de production écrite اللي هو غادي دير فيه انت سيناريو بيداغوجيك غادي ديفينير لوبجيكتيف دابرونتيساج فيزي راه بحال اللي درنا في الفيش بيداغوجيك قبل l'objectif. Mentionner les étapes méthodologiques à suivre en précisant pour chacune d'elles les activités d'enseignant et les tâches de l'élève. هنا de l'élève. Pardonnez-moi à la fin de l'élève. هنا قال لكم هنا
عكس ان لا فيش بيداغوجيك اش كديروا فيها نتوما. هنا فيش بيداغوجيك اللي طلبوا منا او تو تاع في لي زوتر كيستيون هو اننا نديروا نهضروا دون مانيير جينيرال. هنا قال لك لا فوز الي سبيسيفي بور لونسينيون ها لي تاش عفوا كيفاش كيجيري لا لوسون ديالو الديرولمون دو لا سيونس و لونفون ولا ليليف ها شنو لي تاش اللي كيدير. تو سامبلومون خصك تمونسيوني كلشي عليه تسمى سيناريو بيداغوجيك. سا فيدير اون راكونت تو. فوالا نشوفوا لا ريبونس اللي هما داروه. دونك هنا احنا كنشوفوا سيناريو بيداغوجيك. اكزومبل دوبجيكتيف برودوير ان تكست ناراتيف. تو سامبلومون انت كتقول لي هنايا بهذا لوبجيكتيف انه يكون قادر يبرودوي لي ان تكست ناراتيف. دونك عندي هنا ريبونس بوسيبل بور لا كيسيون 3 بي. ها لي زيتاب اللي قالوا لك مونسيوني لنا لي زيتاب. دونك ليتاب الاولى فاز بريباراتوار وتقدر تسميوها حتى compréhension et conceptualisation. Ça marche. Phase préparatoire quand on حتى compréhension et conceptualisation. هاد لا فاز ها اللي قلت لكم ها نتوما قسمتوا الجداده ولا السيناريو بيداغوجيك ولا فيش بيداغوجيك درتوها ايتاب سميتوها الخانه الاولى ايتاب اكتيفيتي دو لونسينيون تاش دو ليليف. عندك هنا indique le texte support à lire. يعني كتوريهم كتقول لهم هنا جو في لير لو تكست كنقول لهم ها لو تكست اللي غنخدموا عليه و جو في روبيري. Ça veut dire في هذا لو تكست fait identifier le type de texte à partir de ses caractéristiques. هنا كتخلي تجبد ليا لي كاركتيرستيك اللي خليك تقول لي هذا لو تكست ناراتيف. دونك في هذه ليتاب هذه ديال بريباراتوار دابا انا كنوجدهم باش يديروا لي في الاخر برودوير ان تكست ناراتيف. درتي انت لوبجيكتيف جينيرال. دونك هنا اوبجيكتيف واحد وهنا غادي نشوف كاع لي زاكتيفيتي غادي يخدموا باش يوصلوا لهذا لوبجيكتيف. Ça marche. Vous arrivez à comprendre. Donc هنا عندي à partir de ces caractéristiques explicite la consigne d'écriture. هنا كتبقى تعطيهم اكزومبل ديال علاش ندير انا شنو التعليمات اللي غنطلب منكم. وهنا كنشوف في كولون عندي هنا اللي قلت ليه جو في ليغ لو تكست راه غادي شنو غادي يدير مباشره راه غادي يقرا لي لو تكست. قلت ليه ايدونتيفي راه غادي ايدونتيفي اي تو سامبلومون. هنا ما غادي نشرح لي قال لك انتراجي باردونيمون انتراجي. هنا قال لك كطلب منهم كتشرح لهم les consignes d'écriture et là-bas l'enfant va réagir tout simplement. عندي هنايا في raconte en 4 à 6 lignes un événement que tu as vécu à l'école. هنا عاود ليا لاحظتوا هو هنا خلانا نشوفوا داك لاكتيفيتي اللي دار اون افريك يعني فواياج اون افريك كوم ان ايفينمون وعاودنا عليه. دونك انت تحاول تخلي داك الكلمه توصل ان ايفينمون ويعاود عليه. داكوغ. هنا راكونت en 4 à 6 lignes. Mais quand vous voulez 6 lignes à 4 signes, quand vous les conditions à respecter, les consignes d'y aller pour la production écrite. Raconte en 4 à 6 lignes un souvenir de vacances. Tu as participé à la sortie éducative que ton école a organisée dimanche dernier à la campagne. Donc هنا انت كتقول بانهم داروا واحد لا سورتي ايدوكاتيف ولا بيداغوجيك واحد الخرجه اللي كانت تعليميه ولا تربويه. دونك كانت الحد اللي فات وانت خرجتي معاهم. عاود لينا على البارتيسيباسيون ديالك. C'était écrit un texte de 4 à 6 lignes où tu racontes à tes amis les filles que tu fais pendant ce que tu as fait pendant cette sortie. Donc هنا مع هاد السينيت هنا شنو تعاود لينا في هاد 6 سطور شنو درتي في هاد الخرجه. دونك هادو كامل لهم دي زيكزامبل كنخلي التلميذ باش في هاد ليطاب بريباراتوار نوجدو ياخد فكره على شنو مطلوب منه تو سامبلومون. هنا كندوزو لبي سالينا بهاد ليطاب الاولى ليطاب بي سميتها ريداكسيون دي بروميير جي. داكوغ. هاد لو بروميير جي تو سامبلومون انا نشرح لكم شنو لو بروميير جي كتعني لا بروميير اكريتور سون كوريكسيون. يعني التجربه الاولى ليستي بحال نقول لك الوسخ الاول اللي كيديرو التلميذ. بروميير جي بروميير تونتاتيف ديكريتور ايسي اونسومبل ديدي لا فراز ديكريتور. يعني داك التلميذ ملي كتبقى انت تطلب منه واحد الموضوع كتعطيه الموضوع فهو كيقلب على مجموعه الافكار كتجيه كتتبع ليه في الدماغ ديالو. فهو ديك لا بروميير ايسي باردون لا بروميير تونتاتيف bien le premier essai ou la pardonnez-moi la première tentative ou l'essai ou le premier jet هادوك يعني لينا l'étape الاولى اللي كيدير ليه هو كيبدا يسيي à rédiger ou là à organiser les idées ديالو tout simplement. اللي قال لك هنا rédaction des premiers jets précise les modalités de travail, forme de travail, durée, critères à respecter, accompagner les élèves et apporte de l'aide à ceux en difficulté. هنا انت كدير لا سيرفيونس كتراقب الكلام اللي هما كيديروا النشاط شنو محتاجين شنو ناقصهم. هادشي انت خصك يطيح عليك ديرو باش تيطيح عليك ديرو. شنو خصك تكون قريتي جدادات واحد اخرين وشفتيهم اش كيديروا
دونك انت واخد فكره. يعني لما ندير برودكسيون ايكريت راه باينه الاستاذ برودكسيون ايكريت راه عنده ايطاب بريباراتوار، ايطاب ثانيه خصو يراقب يشوف التلاميذ واش مشاو في التعليمات محترمينهم ولا لا. دونك هادشي خصو تكون انت عارفه. هنا الالف كيبدا بديك المحاوله ديالو الاولى. هنا عندك غي اون بو دير relecture et correction des premiers jets. Ça marche. هنا كنعاودو نقراو هنا كنديرو لا كوريكسيون وكنشوفوا لا كوريكسيون ديال لي بروميير جي ديال لي زاليف. دونك انا procède au rappel de la consigne d'écriture et des critères retenus. دونك من بعد مثلا البروميير جي اش كدير انت؟ كديرهم بحال تذكير، كتقول لهم ها شنو خصكم ديروا، واش كديروا واش احترمتوه ولا لا. encourage certains élèves à lire pour leurs camarades leur premier jet. شتي شي واحد زوين ولا هذا كتب شي حاجه زوينه انت كتحمسو وكتانكوراجي باش يقرا ليك شنو دار. identifie les erreurs commises et les difficultés rencontrées. هنا كتشوف شنو الاخطاء اللي دارها. هنا traite de manière systématique les erreurs et les difficultés identifiées. tout simplement هنا كتعالج بطريقه اللي هي on peut dire تقدر تكون immédiatement، كدير واحد المعالجه فوريه ولا par des étapes etc progressivement. وهنا قال لك systématique، ça veut dire que tu suis un système pour la correction, la surveillance et comme ça cela sans on peut dire sans faire perturber l'élève. tout simplement participe à la relecture des premiers jets, participe à l'évaluation des productions relues en fonction des critères retenus à cet effet, participe à la correction des erreurs et au traitement des difficultés identifiées. Des difficultés identifiées, tout simplement, on a mis quelqu'un qui a acheté les rappels, il faut voir ça, tout simplement, amène le rappel d'Action, et il dit oui, monsieur, j'ai oublié quelque chose. Donc, que tu fais la réaction. Tout simplement, on a invite les élèves à les corriger, mais qu'est-ce que tu les erreurs commises, que tu invites les élèves, soit collectivement, soit individuellement. On a fait réécriture et amélioration des productions. On a fait l'étape الأخرى كتشوف داك l'élève بعد ما درتي محاولة وصحناها لك وبدات وجهتك ودرت لك الاورينتاسيون، دابا réécriture et amélioration des productions. هنا غادي تكتب ليا دابا بطريقة صحيحة. Faire réécrire et améliorer les premiers jets en fonction des indications retenues. Donc, un petit retenu, donc ça fait une d'abord tu es capable. Maintenant, tu vas commencer le travail correctement, capable. Réécrire et améliorer sa production en fonction des indications retenues. Donc, un élève, alors on va se dire, d'une manière collective ou bien individuelle. Et maintenant, il va commencer le travail correctement, tout simplement. Et il va faire le travail comme il faut. C'est simplement, j'espère que vous arrivez à comprendre que tu remarques comme أهم حاجة باش passer le concours d'une manière on peut dire forte et tellement on peut dire bien. فهموا les étapes ديال الفيش pédagogique، فهموا le rôle les tâches de l'enseignant et les tâches de l'élève، فهموهم. avec le temps les années à venir vous allez si vous allez être des enseignants j'espère je vous assure que vous allez comprendre ça doit à tout le monde. mais les sorties تكون نتوما عارفين le jour des l'examen ou le concours وكنأكد لكم بأنهم في le concours ما كيطلبوش منكم شي حاجة كبيرة باسكو داكشي غادي تزيدوا تعلموا في المراكز. ما نزيدش نطول عليكم، نتمنى تكونوا فهمتوا لا ديداكتيك ونكون وصلت لكم المعلومه وقدرت نصحوا معكم واستفدتوا. والله يوفقكم وتنجحوا ان شاء الله في المباراه التانية بالتوفيق. شكرا لكم.